السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشرحوا واحد الموقع اللي هو Swagbucks، اللي تيخليك تربح بعض الدولارات اللي يمكن لك تجمع بها راس المال ودير بها شي حاجة اخرى اللي تربح منها بزاف. بالنسبة اللي بغى يدخل لهذا الموقع هذا، يا اما كنمشي لجوجل وتنكتب Swagbucks، كندخل directement كندير sign up and earn، او يمكن لي ندخل على رابط الاحاله اللي بطبيعة الحال غادي تلقاوه في la description لتحت. description غادي نخلي لكم فيها كلشي. كيف ما قلنا، تنكتب Swagbucks وكندخل directement من جوجل وكنسجل، اولا كندخل من رابط الاحاله. رابط الاحالة بطبيعة الحال تيخلي لك نقاط زايدين، يعني كيكون عندك ربح سريع من انك تدخل من الموقع نيشان. كندخل للموقع Swagbucks اللي الواجهة ديالو كتكون على هذا الشكل هذا. الواجهة ديالو اللي كطلع ليا في الهاتف هي الواجهة اللي كطلع ليا في الحاسوب. كيف ما كتلاحظوا، انا لحد الان عندي 32 SB. كيف ما كتلاحظوا، هنا كاينه 32 SB. الى دخلتم من رابط الاحالة يمكن يكون عندكم اكثر، يمكن تلقاو 100 SB زايده. في الحالة ديالي انا دخلت نيشان بلا رابط احاله، دخلت اكتشفت الموقع، دخلت بلا رابط احاله. بغيتو تربحوا ال SB كثار، غتدخلوا من رابط الاحاله. كل 100 SB كتساوي، كل 1000 SB كتساوي دولار 1. يمكن لكم تجمعوا 1000 SB، 2000 SB اللي هي 2 دولار، وبالارسال ديالها تيكون على طريق ال PayPal. ملي كتوصلوا ل 1000 SB كيعطيوكم باش كتدخلوا ال PayPal ديالكم، l'adresse ديال PayPal ديالكم، باش كيصيفطوا لكم الفلوس ديالكم. هذا الموقع هذا كيفاش غادي نربح منه؟ غادي نربح منه بالاجابة على بعض الاسئله، او لا ن télécharger اللعاب ونلعب فيهم، او لا يمكن لي نشري من ال site. مثلا les enquêtes او الاسئلة اللي تيكونوا هما اللي كاينين الفوق هنا. كما كتشوفوا، غندخلوا ل tout voir وغادي نشوفوا الاسئلة اللي عاطين. الاسئلة اللي عاطين باللي غادي تربح جوج ديال les SB على كل 10 ديال الاسئله. الاسئلة كيف ما كتشوفوا تيكونوا هنا، بحال مثلا هاد السؤال اللي عندي هنايا ديال واش كنشكي من شي مرض او لا. كندخل كنجاوب عليه عادي. تشوف الاجابة كتكون عاديه، ماشي ضروري تكتب عليهم ولا شي حاجه. اجابات تيكونوا عاديين، فيك شي مرض كتقولها، ما فيك حتى شي حاجة راه صافي كتكتبها عادي. كدير répondre، كنجاوب على هاد الاسئلة كاملين. ملي كنسالي 10 ديال الاسئلة ديالي، بطبيعة الحال كيصيفطوا لي ديك جوج ديال les SB، كتكتب عندي الفوق. كما كتلاحظوا هنا، جاوبت على الاسئلة كاملين اللي كانوا. كتشوفوا هنا ولات عندي 34 SB. هذا سؤال ديال النهار، sondage du jour. كل نهار تيكون عندك هذا السؤال بحال هكا، كتجاوب عليه كتاخذ عليه SB 1. بالنسبة لهاد les enquêtes وهاد الاسئلة هادو تيكونوا quotidiens، يعني كل نهار كتدخل كتلقاهم، كتربح منهم. يمكن لك تشري الا كان عز عليك انك تشري من AliExpress ولا eBay ولا من مواقع هادو، يمكن لك تدخل من هاد Swagbucks وتدخل directement تشري منهم، من دوك les sites. كتلقى les jeux حتى هما، كيمكن لك télécharger هم وكتربح منهم حتى هما. كتلقى فيه بزاف ديال طرق الربح ديالو. كيف ما كتلاحظوا هنا، يمكن لكم تكتشفوا هذا الموقع هذا، تكتشفوا حاجة بحاجه، تقلبوه كامل وشوفوا الحوايج اللي كترتاحوا فيهم انك تربحوا فيهم نتوما. مثلا هنا كنشوف les offres. كيف ما كتشوف، كاين les jeux. بطبيعة الحال هنا ما طلعوش ليا. كيف ما كتشوفوا، هو automatiquement une fois كتبركوا على les jeux كيطلعوا لكم les jeux اللي يمكن لكم télécharger هم. فهاد حاليا الان ما كاينينش les jeux، يقدروا من هنا العشية يكونوا. طريقه الربح الثالثة اللي هي عن طريق رابط الاحاله، كيف ما غادي نخلي لكم لتحت، كتاخذوا 10% على كل واحد سجلتوه عندكم في رابط الاحاله ديالكم. انا حاليا كاين مسجلين عندي جوج ديال الناس، ماشي جوج ديال الناس، غير باش ملي كتدخل بدون رابط احالة في الاول، ملي كتدخل بلا رابط الاحاله، ضروري تيقول لك انك خاصك تصيفط هاد ال lien ديالك لشي واحد اللي تسجل عندك، يدخل عندك. الرابط ديالك عاد باش يمكن لك تبدا الربح. في حالة ما انك الى دخلتي directement من رابط الاحاله ديال شي واحد، كتدخل نيشان كتبدا الربح ديالك. الا مشيتي للموقع ديال جوجل وكتبتي Swagbucks، دخلتي نيشان ودرتي inscription بدون رابط احاله، فانهم كيطلبوا منك انك تصيفط lien ديال الموقع ويمشي عند شي واحد ويتسجل فيه، عاد باش يمكن لهم ياكسبتوك باش يمكن لك تبدا الربح ديالك. يعني هذا هو الفرق. الا دخلتي من رابط الاحاله كتربح 100 SB، في المقابل كتدخل كتبدا الربح ديالك نيشان. الا دخلتي عن طريق جوجل فانك كتدخل وخاصك تصيفط lien لشخص اخر باش انه يتسجل عندك من الموقع ديالك نتايا باش كتبدا الربح. في حالة ما انك دخلتي من رابط الاحاله فانك كتربح الربح directement وكتاخد 100 SB. شكرا وتهلاو.